لوين بدنا نروح اليوم؟ اليوم معنا سما وخالد وولاد خالتهم، بدنا نروح على البحر. جاهزين؟ جاهزين جاهزين جاهزين. متحمسين؟ قديش متحمسين؟ تعال نشوف سما شو بدها تكتب على الرمل. يا سلام، رسمة قلب سما، رسمة قلب. شو بدك تكتبي فيها سما؟ واو. سما كتبت ماما. ماما. وهاي خلودي كمان عم يرسم على الرمل. أنا كمان. يلا نانا كمان، نانا بدها ترسم على الرمل. واو. وأنا كمان بدي أرسم على الرمل. يلا ارسموا على الرمل. شو بدكم ترسموا؟ شوفي شو أرسم ماما أنا. يلا. ماما حلوين. كثير حلو. واي رسمت اثنين. خالد رسم قلب ورسم أول حرف من اسمه. حلوين. وهي نانا عم ترسم. هاي سما. ليش دخلها هيك؟ ماما ماما ليش دخلها هيك؟ ماما ليش دخلها هيك؟ يلا أنا حمودي. يزن، وهي يزن عم يحفر بالرمل. لك أنا راح أحفر. شو بدكم تنفخوا البلم؟ يا جاي كيف نسوي؟ نركب كلياتنا. ايه هلا نركب كلياتنا نسمع. بدكم تركبوا بالبلم؟ ماما ماما ليش ممكن؟ بابا. خلصتوا نفخ البلم؟ نانا جاهزة تطلعي بالبلم؟ بتخافي؟ لا. أكيد؟ يلا نحن جاهزين، يلا بسرعة بسرعة. وهلا رايحين بالقارب. وقت الانطلاق بالبلم. يلا يا أولاد، يلا يلا يلا. يلا نطلع على البلم، يلا يلا. بدك اطلع؟ يلا اطلع خلودي. خليتنا؟ ايه. عمو. نانا متحمسة تطلعي بالقارب؟ كتير؟ مانك خايفة؟ أكيد؟ بس شوي؟ يلا تعي نطلع. وهاي وطلعنا بالقارب، مبسوطين؟ yay! فينا ننط ماما؟ لا شو تنط غميق. ماما شوفي. لا ماما إذا نطيت تغرق. شو عم تعملوا؟ أنا عم ساوي. شو عم تعملي نانا؟ بدك تعملي سمكة؟ خالد شو عم تعمل؟ أنا عم أعمل سمكة. البحر. نلعب بالبحر ونلعب بالتراب. يا سلام، بعد ما سبحتوا بالبحر ايه ونلعب بالسفينة. عم تدفنوا بعض بالرمل؟ ايه هلا صرت عم نلعب كمان بالسفينة ونحن. هاي خلودي ونانا عم يدفنوا لسما بالرمل. wow شعور حلو كتير. يا سلام. هيك كذا، هيك هيك. يلا يلا عبيها عبيها رمل يلا. ماما ليك ولا السمكة هيك؟ صار زعزع. السمكة صار زعزع. ليك السمكة. لا السمكة. كمان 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 عبيها نعبيها. يلا تعالي نعملها 1 2 3. يا دقة. هلا بدي افتحها. ليك وهيك. يلا. ليك وهيك. هيك. wow. نزعتولو اياها. خالد شو عم تعمل؟ ماما سوي رمل. عم تعبي رمل بالسطل؟ wow. ماما لقينا. لسه بدها؟ ماما. ما زبطت. ما زبطت. وهلا بعد ما خلصنا سباحة لوين بدنا نروح؟ طيب يلا نروح الحديقة مشان نلعب بالألعاب. كنت تلعبوا بهاي اللعبة؟ يلا شوي شوي. برافو نانا. مين بيلعب بهاي التسلق؟ يلا يلا. wow. جاهزين تتسلقوا لنشوف مين رح يفوز؟ 1 2 3. يلا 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 فوق. خالد ونانا. يلا اللي فائز. مين اللي تحت يفوز؟ مين اللي تحت يفوز؟ مين اللي تحت يفوز؟ يزوني. ماما ربحت ربحت. ليك ربحت ربحت. لا انت خسرتي. لا انا ربحت. لا مين اللي تحت يفوز؟ لا خسرتي، لازم نطلع فوق هذيك. لا هذه كثير عالي، بدك تطلع لفوق؟ عالي كثير. خايف تنزل؟ انت خايف؟ انزين يلا تعال تعال ساعدك، تعال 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 يا خالتو. 1 2. يزوني. يلا. wow. كيف عملوا؟ هذا حلوين. هذا حلوين. أنا هون. شوي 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 شوي. من لعبة للعبة. هاي الأولاد كتير مبسوطين، هن عم يلعبوا بالألعاب. هي الحديقة كتير حلوة بصراحة، فيها ألعاب كتير. لك لوين رايحين؟ هاي يزن. نانا مبسوطة؟ ايه ايه ايه، ودي ساعد لنادية. Okay. يلا 1 2 3. Wow، هلا خلودي عم يساعدها لنانا. يلا طيب، يلا دور سما. خالد ساعد لسما. هلا دور خلودي. يلا 1 2 3 خالد. دوري دوري، شو دوري دوري؟ هاي اخر لعبة ها؟ Okay يلا خالد تعال جرب مع سما، هاي اخر لعبة. يلا يلا يلا، اخر لعبة ها. خالد تعال العب بهاي خالد. هاي اللعبة سلسلة مثل ما شايفين، لازم يبلشوا من هون يخلصوها كلياتها. تعي نانا، تعي تعي تعي. صعبة؟ يلا يلا انت قدها. 1 2 3، برافو. خسرت. يلا تعي. ايه. وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تحطونا like و bye.